فرجيني ال hand bag دغري. يلا bye. I'm excited. مدلي ايدك سلم، عرفني بنفسك بقى واتكلم، سيب الدنيا على ما تعلم، نفتكرك بيها. في ناس نقابلها تعدي، وفي ناس بتطول السما وتعدي، وتلاقي اللي واخدها تحدي ده الأول فيها. عايزة الدنيا اللي يضحك لها، والله ما تيجي غير بكده شكلها، افتح لها قلبك حبها وانت اللي هتفرح بيها. عايزة الدنيا اللي يضحك لها، والله ما تيجي غير بكده شكلها، يا عيني. قلبك حبها وانت اللي هتفرح بيها. اوعى تعيشها مقصر، ولا تزعل ثانية وتتأثر، متاخدهاش على قلبك قصر يا ابني وقوم بينا. اصحى وشغل عقلك، في ناس يقدر يتهيألك، لو محتاج في حاجة أنا جنبك، احنا لبعضينا. عايزة الدنيا اللي يضحك لها، والله ما تيجي غير كده شكلها، افرح لها قلبك حبها وانت اللي هتفرح بيها. عايزة الدنيا اللي يضحك لها، والله ما تيجي غير كده شكلها، افرح لها قلبك حبها وانت اللي هتفرح بيها. نحن بالمندي مول. نحن يا ويلي شو غالي، يا ويلي. Bye. هلا بدي اتصور انا مع عمو. عمو عمو رجعي له اياها، رجعي له اياها. نحن بالشعبي center. شو اشتريتي؟ ليك يا حول، ليك قال لك اياه ولا شيء، يا حول ولا شيء ولا شيء، ما في شيء. يلا فرجينا وين فوق. خلص سياعة قبل الفحص. Okay يلا حطي فوق. خلص تمام okay بدي يلا تثبيت. واحد اثنين ثلاثة post. لا ليه؟ شو هالتنبيهات؟ لا ليش؟ ما عجبتني. انترنت بطيء هذا. وكل العالم اللي بده يعرفني بيعرف انه انا هي اللي انا كتبت هالحكي، فينا من لغتي. ما يصوركم، صوركم يعني نايمة وعم تفيق وعم تحلم. يا وين باصات القلمون؟ فرجيني اندلس باصات القلمون. كيف هو يا باصات القلمون؟ باصات القلمون والله ما تبكي القلمون شو باصات، نحن قاعدين في الاوتيل. شو اخبارك؟ خايف؟ شو بفرج؟ شو باصات القلمون؟ ايه مثل عندنا فرد شكل. بارك جامعة، انا بارك جامعة. شغل عقلك دي اس اي ده بيتهيألك، حاجة انا جنبك، احنا لبعضينا. انت المخفى. اضحك لها خلاص غير كده شكلها، افتح لها قلبك حبها وانت اللي هتفرح بيها. عايزة الدنيا اللي يضحك لها، والله ما تيجي غير كده شكلها، افتح لها قلبك حبها وانت اللي هتفرح بيها. يا سلام. ياسمين، كيف الشعور اليوم؟ خلصنا فحص؟ انه متضايقة لانكم انتم عملتوا فحوصات ونحن ما بنعرف. بيطلع غير شكل. ودلعنا هونيك. دلعنا بالجامعة. وين وين ما بعرف جابوا لي بس قلت معقولة يعني؟ انت هي شغلتنا. Oh my. my God. يلا كل واحد بنبلش فيها، طبعا كل واحد بنبلش فيها. لا لميس، لميس اول شيء. بدك تحاسبني شيء على البطاطا اللي اكلتها؟ طبعا. ليش؟ وانا كمان. انت كمان. وانا كمان. انا ما محاسبه. انا Hi. I'm gonna miss you. 11 درهم، ما هيك 220. ما عم تخلص هالفاتورة. عندي العملة. ما عم تخلص هالفاتورة. لسه نمرة اليوم. اليوم آخر يوم حفلة بالماجستير. قدمنا فحص، رحنا على ورحنا عملنا شطة. واليوم آخر ليلة ما ناويين ننام، وبكرة بدنا نرجع على اليوم. نسهر عنده نتعشى. نحن بكل يوم كثير أكلات روتينية. الوجبة عندهم 295. اسبريسو.